تذل المنايا ولا تستكين أبا الفضل يا فارسا لا يلين تذل المنايا ولا تستكين فأنت الحسام وأنت اللواء وأنت الثبات وأنت الإباء وقد كنت جيش الفداء للحسين تفانى أبوك لنصر النبي وذي لا فتى شاهد في السنين وأنت نظرت بعين الوصل وأعطيت للدين في الطف عين ففاضت علينا تبل الصدى وتروي العطاش بكأس معين أيا بدر هاشم ليث العرين سلام عليك من المؤمنين يا بدر هاشم ليث العرين سلام عليك من المؤمنين فأنت المحامي وأنت الرجاء وأنت المعين وأنت العطاء فأنت المحامي وأنت الرجاء وأنت المعين وأنت العطاء وقد كنت جيش الفداء للحسين وما زلت تروي جموع الجهاد بكأس الإماء بكلتا اليدين فيمناك مست مياه الفرات ففاض الفرات بجود اليمين ويسراك هزت لواء الثبات فدكت بها زمر المعتدين يمينك تسقي به المتقين شمالك يبطش بالمجرمين يمينك تسقي به المتقين شمالك يبطش بالمجرمين فأنت المزمجر عند اللقاء وأنت المنايا وأنت البلاء وقد كنت جيش الفداء للحسين ورثت الفضائل والمكرمات وصك الأخوة سر مبين فأنت لسبق الهدى في الطفوف كحيدارة للنبي الأمين ولولا القضاء ما رماك الردى بسم أصاب به المسلمين سموت وأنت من المهتدين ورحت وأنت من المخلصين